have won against ISIS. We've beaten them and we've beaten them badly. We've taken back the land and now it's time for our troops to come back home. صدم دونالد ترامب العالم بقراره المفاجئ أواخر عام 2018 بسحب القوات الأمريكية من سوريا، بينما كانت المعارك لا تزال مستمرة ضد مسلحي داعش في ريف دير الزور الشرقي. قرار ترامب تضمن وعداً بأن تركيا ستتولى مهمة القضاء على ما تبقى من تنظيم داعش في سوريا. أخبرني الرئيس أردوغان بقوة أنه سيقضي على ما تبقى من داعش في سوريا، وهو رجل يستطيع فعل ذلك. أضف إلى ذلك أن تركيا مجاورة لسوريا. بالفعل، سرعان ما خرج الرئيس التركي رجب طيب أردوغان ليعلن أنه شخصياً لن يرتاح حتى يطهر سوريا، ليس من تنظيم داعش فحسب، بل وأيضاً من المقاتلين الكرد. في إطار محادثتنا الهاتفية مع الرئيس ترامب، ما زلنا نعمل وسنعمل على تنفيذ عملياتنا المخطط لها لإنهاء عناصر داعش الذين يقال أنهم موجودون في سوريا. بكلمات أخرى، في الأشهر القادمة سنقوم بتحركات داخل الأراضي السورية لإنهاء عناصر حزب العمال الكردستاني ووحدات حماية الشعب إضافة إلى بقايا داعش. لكن هل سيحارب أردوغان داعش في سوريا فعلاً؟ أم إنه سيستخدم حصان طروادة هذا الذي سبق أن استخدمته دول عديدة قبل تركيا لتحقيق مآرب أخرى شمال شرق سوريا؟ لسنوات عديدة لعبت حكومة أردوغان لعبة مزدوجة مع داعش، فهي تدعي محاربته إلى جانب التحالف الدولي من جهة، لكنها متهمة أيضاً بدعم التنظيم الإرهابي بشكل مباشر وغير مباشر من جهة أخرى. من ذلك غض الطرف عن نشاطات التنظيم في تركيا وتسهيل عبور المقاتلين والسلاح عبر الأراضي التركية إلى سوريا، لدرجة أن الصحافة الغربية باتت تصف تركيا بالطريق الجهادي السريع. عام 2014 نشرت مجلة نيوزويك الأمريكية اعترافات لعنصر سابق من داعش كان صلة الوصل بين قادة التنظيم في سوريا من جهة وخلايا ومسؤولين أتراك في تركيا من جهة أخرى. شيرغو عمر، تقني الاتصالات السابق في داعش، زعم خلال المقابلة أن مسلحي التنظيم كانوا يعبرون الأراضي التركية بحرية، وأن التنظيم كان يرى تركيا آنذاك حليفة له. قادة التنظيم كانوا يقولون لنا أن لا نخشى شيئاً لأن هناك تعاوناً كاملاً مع الأتراك. تنظيم الدولة وتركيا يتعاونان على الأرض على أساس أن لهما عدواً مشتركاً يجب تدميره وهو الأكراد. في العام نفسه نشرت صحيفة واشنطن بوست الأمريكية مقابلة مع ضابط أمن في تنظيم داعش أجرتها معه في الريحانية جنوبية تركيا، حيث قدم من سوريا عبر الحدود لإجراء المقابلة. المقاتل الملقب بأبو يوسف قال للصحيفة إن نجاح التنظيم آنذاك يدين في جزء كبير منه للأتراك. كان بعض مقاتلي تنظيم الدولة وحتى قادة رفيعو المستوى يتلقون العلاج في مشافي تركيا، كما أن معظم المقاتلين الذين انضموا إلينا في بداية الحرب جاءوا عبر تركيا، وكذلك الأسلحة والمعدات. هذه الشهادات وغيرها جعلت كثيراً من المراقبين يعتقدون أن الصلات بين تركيا وداعش باتت غير قابلة للنكران. الله أكبر!
خلال معارك كوباني عام 2014 و2015 ظهرت أدلة كثيرة على دعم تركيا لمسلحي داعش ضد المقاتلين الكرد. صحف عالمية نشرت تقارير عن شن مقاتلي التنظيم هجمات على كوباني من داخل الأراضي التركية، كما شُهد مقاتلون على الطرف التركي من الحدود يحملون أعلام داعش على متن سيارات تركية مدججة بالسلاح. في حزيران عام 2014 نشرت صحيفة راديكال التركية المعارضة تقريراً كشفت فيه أن وزير الداخلية التركي وقع أمراً إدارياً يقضي بمساعدة المقاتلين الإسلاميين داخل الأراضي التركية وخصوصاً في منطقة هاتاي، بهدف إرسالهم للقتال في سوريا ضد وحدات حماية الشعب التي تتهمها تركيا بأنها فرع من حزب العمال الكردستاني. وتشمل المساعدة بحسب التقرير تدريب هؤلاء المقاتلين وتقديم السكن والدعم اللوجستي لهم وتسهيل عبورهم إلى سوريا بالتنسيق بين المخابرات التركية ومديرية الشؤون الدينية. في الفترة نفسها حصلت شبكة سكاي نيوز البريطانية على وثائق تثبت أن الحكومة التركية كانت تختم جوازات سفر مقاتلين أجانب في طريقهم إلى القتال في سوريا ضمن صفوف داعش. صحفي يعمل لصالح سكاي نيوز وجد جوازات السفر في قرية قرب كوباني. العضو السابق في ديوان العدالة في كوباني فرحان حج عيسى كان في المدينة خلال هجوم داعش عليها آنذاك، وشاهد بأم عينه أدلة على دعم تركيا لمسلحي داعش أثناء المعارك. ما برشوفي خدين يعني قالك أوهبون لكن إيه هنا سركة إيه هاتي توثيق كرن يعني بيشتو نهي 11/2014 إيريشك جران داعش بسر كوباين دا آني أو إيريشا دا عادي تركان دا دسبيك يعني آلی ترکان آلی خواه او چه ارتشا خواه و عسکر خواه و پولیسی خلوه داری هبون بخشاندمشون دا او هرماج داعش را بکریشتن ناو عادی ترکان دا يعني تماميا عربي هنا ماينكري تفخيخي يعني بعربي جيرات بيجن بإردمك بمجنزر أبو يعني باي ناقل الجند بعربي جيرات بيجن داری جیرا بکرند داری را در باس بو هات لآلی کوبانی خواه تقان خواه مالا مادا تقان مالا که ام تیدا رو نشتی خواه تیدا تقاندن و گلک حوالی ما تیدا شهید کتن یعنی یک جه باو شیرو بو کوبانی گیوی ناست که یعنی لآلی سفته که بالتصادف تلفزيون إيماجا أو تركانا يعني التركان بسته بو تصادف كاميرا داري سر سينور ضباط تركان بعربيتين بدو عرباتين لكيلك داعش بهدرا گفتگو تكن حوار تكن وشكواندن تكن يعني أبيا موثقة هم لسر فيديو هات نشر كرن هم جي ده أرشيف إيماجي ده بمسألة أشكره يعني لآلية كده سر سينور خط تريني دبابي سوري و تي 52 و اهانا كابن ايكو داعش بكار دانين 52 و 62 با حد اوانا بكار دانين و دبابانا سر تريني تركان دشون ودهاتني. بعد قرابة 4 سنوات على معارك كوباني نشرت وسائل أعلام غربية وثائق تثبت دعم المخابرات التركية لتنظيم داعش آنذاك. موقع نورديك مونيتور السويدي المختص بالقضايا التركية نشر وثائق سرية حصل عليها تثبت تورط المخابرات في عملية سرية عام 2014 لنقل 72 جهادياً مع أسلحتهم من مخيم أطمة شمال غربي سوريا عبر الأراضي التركية إلى الحدود التركية السورية قرب تل أبيض. السبب
أن الجهاديين لم يكونوا يستطيعون الوصول إلى منطقة تل أبيض للمساعدة في السيطرة عليها، لأن وحدات حماية الشعب كانت تسيطر آنذاك على مناطق واسعة بين أطمة وتل أبيض. كان من المفترض أن يسير كل شيء على ما يرام وتبقى العملية سرية، لولا أن الشرطة المحلية أوقفت الحافلات بالصدفة واكتشفت كمية كبيرة من الأسلحة الثقيلة على متنها. اعتقلت الشرطة السائقين وصاحب شركة النقل التي كانت المخابرات التركية قد تعاقدت معها لنقل الجهاديين بشكل سري. يعترف المشتبه بهم في شهاداتهم بحسب الوثائق أن المخابرات التركية هي من تعاقدت مع الشركة، وأنهم سبق وأن قاموا برحلات مشابهة لنقل مسلحين وأسلحة من وإلى معسكر جهادي داخل الأراضي السورية. إحدى الوثائق الموقعة من قبل نائب مدير وكالة المخابرات التركية إسماعيل حقي تطلب من المدعي العام في القضية ألا ينشر أي معلومات عن العملية لأنها أسرار دولة. لكن يبدو أن المدعي العام مصطفى سرله كان يريد أن ينبش أكثر في العلاقة بين المخابرات التركية والمجموعات الجهادية في سوريا. لم يرق ذلك لحكومة أردوغان، فاستبدلته بمدعٍ آخر سرعان ما أغلق التحقيق والقضية لعدم وجود أسباب كافية لمتابعتها على حد قوله. في تشرين الأول عام 2014 نشر موقع بيلينكات للصحافة الاستقصائية تقريراً للباحث أرونشتاين يحلل فيه صوراً ومقاطع فيديو نشرتها وسائل أعلام تركية تظهر مقاتلين يعبرون الحدود التركية السورية قرب كوباني. ويخلص التقرير الذي اعتمد في تحليله على خرائط جوجل ومصادر أخرى مفتوحة المصدر يخلص إلى أن زي المقاتلين يشير إلى أنهم كانوا من داعش، وأن الصور والخرائط تظهر أنهم عبروا الحدود من الجانب التركي إلى الجانب السوري عبر أنفاق قرب بلدة مخرج الحدودية غربية كوباني. في بحث آخر عام 2016 موله مشروع الصحافة الاستقصائية إنسيرج إنتليجنس، كشف ضابط تركي سابق رفيع المستوى عن جهود أردوغان الحثيثة لتمويل ودعم داعش كأداة لتوسيع نفوذه الإقليمي وإسكات معارضيه في الداخل. أحمد سيتيايلا كان يرأس قسم مكافحة الإرهاب في الشرطة التركية حتى عام 2014. ترك يايلا منصبه اعتراضاً على سياسات أردوغان في أعقاب الانقلاب الفاشل وحملة القمع التي تلته. وقد أصدر الضابط المنشق كتاباً مشتركاً بالإنجليزية بعنوان منشقون عن داعش، قصص من داخل الخلافة الإرهابية. يكشف رئيس الشرطة السابق خلال المقابلات أنه اطلع شخصياً من خلال عمله على أدلة عن دعم الدولة التركية على أعلى مستوياتها لتنظيم داعش، بما في ذلك تقديم المعلومات والمعدات والأسلحة من قبل المخابرات التركية عن طريق جمعيات خيرية. كما يكشف يايلا أن رئيس المخابرات التركية هاكان فيدان عضو في منظمة إرهابية تركية مرتبطة بالقاعدة وداعش هي حزب الله التركي، وأن زعيم تنظيم داعش في تركيا خالص بايانجوك الملقب بأبي حنظلة يتمتع بحماية دائمة من الشرطة التركية بأوامر من الرئيس أردوغان نفسه. أما بالنسبة لمحاولات الشرطة التركية التحقيق في نشاطات داعش في تركيا، فيقول أحمد سيتيايلا إنها تتعرض للإسكات بشكل
منهجي. مصادر في الشرطة تؤكد أن أردوغان أمر عام 2015 بحماية بايانجوك على مدار الساعة. ما زلت أتواصل مع بعض المصادر وضباط الشرطة وهم يشتكون بشكل روتيني من أن أعلى مستويات السلطات التركية تعمل مع داعش، وأن جهودهم لإلقاء القبض على عناصر داعش يعيقها قسم مكافحة الإرهاب. أواخر عام 2015 وبعد ظهور تقارير إعلامية عديدة تتهم تركيا بدعم داعش ومجموعات إسلامية متطرفة أخرى، قام فريق من الباحثين من جامعة كولومبيا الأمريكية بالنظر في هذه الاتهامات من خلال فحص التقارير الإعلامية التركية والعالمية المنشورة عن هذا الموضوع. فريق الباحثين الأمريكيين والأوروبيين والأتراك خلص في تقرير رفع إلى الكونغرس الأمريكي إلى أن الحكومة التركية كانت بالفعل تقدم الدعم العسكري والمالي واللوجستي لتنظيم داعش. Yabancı militanları getiriyorsunuz. Türkiye'de eğitiyorsunuz. Cebine para koyuyorsunuz. مما جاء في التقرير تصريحات لمسؤولين ومعارضين أتراك يتهمون فيها أردوغان وحكومته بتقديم الدعم والسلاح لمسلحي داعش، اعتماداً على صور وشهادات لسائقي شاحنات أتراك. الأدلة شملت أيضاً تقارير إعلامية تركية عن تجمع وتجنيد وتدريب مقاتلين إسلاميين في قلب اسطنبول وعنتاب ومدن تركية أخرى. سنفجر الأرض وننتصر. المشرف على الدراسة كان ديفيد فيليبس، مدير برنامج بناء السلام والحقوق في جامعة كولومبيا، الذي شغل في السابق منصب مستشار في وزارة الخارجية الأمريكية. يقول فيليبس في إحدى مقابلاته بعد نشر التقرير إن الدعم التركي لداعش لم يقتصر على التواطؤ الضمني، بل إن حكومة أردوغان وداعش تعاونتا بشكل فاعل على محاربة وحدات حماية الشعب في سوريا. تركيا كانت القابلة التي خلقت داعش، لكن داعش انقلبت الآن على اليد التي كانت تطعمه في السابق. تقارير ودراسات أخرى كثيرة تؤكد دعم الحكومة التركية لداعش في سوريا، منها تحليل لاستمارات دخول وخروج مقاتلي التنظيم إلى سوريا بين عامي 2013 و2014، والذي وجد أن 93% منهم دخلوا عبر الحدود التركية السورية. دراسات أكاديمية أخرى ركزت على شبكات التجنيد والدعم لداعش في تركيا، بينما أظهرت دراسات أمنية وعسكرية أن معظم القطع التي استخدمها التنظيم في تصنيع أسلحته وذخيرته جاءت من السوق المحلية التركية عبر شبكة من الموردين هناك. يخلص أغلب هذه الدراسات إلى أن الحكومة التركية على أقل تقدير تساهلت أو غضت الطرف عن نشاطات داعش على أراضيها من أجل استخدام التنظيم في محاربة الكرد في سوريا، الأمر الذي يعتبره أردوغان هدفاً استراتيجياً بالنسبة له يفوق في أهميته أي أهداف معلنة أخرى. لم تعد العلاقة بين الحكومة التركية وداعش خافية على أحد إذن، حتى داخل دوائر صنع القرار التركية والدولية. في أيلول عام 2014 نقلت صحيفة حريات التركية عن مسؤول تركي قوله: صدمت حين سمعت كلمات إعجاب بداعش من مسؤولين رفيعي المستوى. في الفترة نفسها اتهم نائب الرئيس الأمريكي جو بايدن خلال حديث مع طلاب أمريكيين اتهم حلفاء واشنطن الإقليميين بالسماح بصعود داعش من خلال دعم التنظيم بالمال
والسلاح. بايدن وصف ذلك بمشكلة أمريكا الأكبر في سوريا. حلفاؤنا في المنطقة كانوا مشكلتنا الأكبر في سوريا. تركيا والسعودية والإمارات كانوا مصممين على إسقاط الأسد بأي شكل، لدرجة أنهم بدأوا بشكل ما حرباً سنية شيعية من خلال تدفق ملايين الدولارات وآلاف الأطنان من الأسلحة على أي جهة قد تقاتل ضد الأسد. أما حلف شمال الأطلسي ناتو الذي تشكل تركيا أحد أهم أعضائه، فيبدو أنه آثر تجاهل الاتهامات الموجهة إلى حليفه التركي، الأمر الذي يفترض أنه يقوض أهداف التحالف الدولي في محاربة داعش والإرهاب. تركيا عضو الناتو الأكثر عرضة للتأثر بالعنف وعدم الاستقرار في سوريا والعراق. جميع أعضاء الناتو الآخرين يساعدون في حماية تركيا من خلال إجراءات كثيرة، مثل نشر أنظمة صواريخ باتريوت الدفاعية. ومع ذلك لا تزال الحكومة التركية مصرة على إخفاء دعمها للإرهاب والمجموعات الإسلامية المتطرفة، وهي تحاول جاهدة إسكات كل من يتحدث عن هذا الأمر. في نيسان عام 2017 قامت الحكومة التركية بحجب موقع ويكيبيديا في البلاد بشكل كامل، بذريعة أن الموسوعة الحرة تخوض ما وصفتها بحملة تشويه منظمة ضد تركيا. سرعان ما اتضح أن سبب الحجب كان 4 مقالات محددة بالإنجليزية تتحدث عن دعم الدولة التركية للإرهاب المنظم ولمجموعات إسلامية متطرفة مثل داعش وجبهة النصرة في سوريا. يتحدث 2 من المقالات عن الإرهاب الذي ترعاه الدولة والتدخل الأجنبي في الحرب السورية، ويضم كلا المقالين قسماً عن دور تركيا في الحرب السورية وعن دعمها لمجموعات إرهابية ومتطرفة هناك من ضمنها داعش. قبل انتشار الخبر، تواصل مسؤولون أتراك مرات عدة مع ويكيميديا، المنظمة غير الربحية التي تدير الموسوعة العالمية، يطلبون منها حذف المقالات المذكورة أو تعديلها على الأقل، لكن المنظمة رفضت الطلب من باب حرية التعبير وحرية الحصول على المعلومات. النتيجة كانت أن ويكيبيديا ما زالت محجوبة في تركيا، كما وعد وزير النقل والاتصالات التركي السابق أحمد أرسلان. طالما استمرت ويكيبيديا بإظهار تركيا التي حيدت أكثر من 30,000 إرهابي على أنها تدعم داعش، فلن يسمح لها بالعمل في تركيا. قبل ذلك ببضعة أشهر، في كانون الأول عام 2016، سربت مجموعة يسارية تركية تعرف باسم ريد هاك آلاف الرسائل الإلكترونية من البريد الشخصي لبرات بايرك وزير الطاقة التركي آنذاك وصهر الرئيس أردوغان. تظهر الإيميلات المسربة التي نشرها موقع ويكيليكس شبكة من الفساد على مدار 16 عاماً تمتد من قمع الحريات الصحفية في تركيا إلى التعامل مع داعش. الوثائق المسربة تظهر علاقة بايرك بشركة تركية تدعى باور ترانس، كانت تملك الحق الحصري في استيراد النفط ومنتجاته إلى تركيا عن طريق كردستان العراق، والشركة متهمة بشراء النفط من داعش في المناطق التي كان يسيطر عليها التنظيم في سوريا والعراق آنذاك، في انتهاك واضح للقرارات الدولية التي تحظر ذلك. حاولت الحكومة التركية جاهدة منع انتشار رسائل بايرك المسربة، فحجبت مواقع جوجل درايف ودروب بوكس وغيرها، حيث نشر الهاكرز الإيميلات في البداية،
لكن محاولات الرقابة هذه كان لها أثر معاكس. كما طلبت الحكومة التركية من ويكيليكس وويكيبيديا حذف أي إشارة لعلاقة بيرك بنفط داعش وفقاً لتسريبات الإعلام التركي المعارض، لكن المعلومات لا تزال متاحة على كلا الموقعين حتى اليوم. منذ ذلك الحين وقع عدد من التفجيرات الإرهابية في تركيا تبناها تنظيم داعش، كما اعتقلت السلطات التركية عشرات من عناصر التنظيم في حملات أمنية أحاطها الكثير من التهليل الإعلامي. لكن متابعين للسياسات التركية يعتقدون أن هذه الإجراءات رمزية وإعلامية في الغالب، فتاريخ العلاقة بين الدولة التركية وداعش يدفع إلى الشك بجدية تركيا في محاربة التنظيم ومحاربة الإرهاب، كما يجادل الصحفي سيروان قجو. طبعا من المعروف أنه الحكومة التركية ساهمت بشكل كبير بتقديم الدعم للتنظيمات الجهادية في سوريا بما فيها تنظيم داعش، من خلال السماح للعديد من المقاتلين الأجانب، الآلاف بالحقيقة، إلى الدخول إلى الأراضي السورية والانضمام لتنظيم داعش، بالإضافة إلى المساهمة في دعم الشبكات الجهادية على تقديم الدعم اللوجستي والمادي لتنظيم داعش من خلال العمل ضمن داخل الأراضي التركية. بالإضافة إلى ذلك أن الحكومة التركية تعاونت عبر وسطاء محليين داخل تركيا للتعامل مع داعش من الجانب التجاري. يبقى السؤال: إذا انسحبت القوات الأمريكية من سوريا فعلاً وتولت تركيا قيادة الحرب على بقايا داعش في البلاد، هل سيحقق أردوغان أهداف التحالف الدولي ضد داعش ويعزز إنجازاته، أم إنه سيقلب الطاولة مجدداً، علماً أن من بين هذه الأهداف الحد من تدفق المقاتلين الأجانب إلى سوريا وتجفيف مصادر تمويل التنظيم الإرهابي؟ ما هو مؤكد أن تركيا اليوم تتحكم بأغلب المجموعات الجهادية في سوريا، وأن هؤلاء كما علمنا التاريخ قنبلة موقوتة قد تنفجر في أي لحظة حتى في وجه صانعيها.